الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله بسم الله الذي أنزل النور على الطور في كتاب مسطور في رق منشور بقدر مقدور على محظور. الحمد لله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى الشراء والضراء مذكور. اللهم إني أدعوك كما أمرتني فلا تخيب دعائي. إلهي وسيدي ومولاي إلهي غلقت الملوك أبوابها وأخافت بها حجابها وبابك مفتوح وإنك لم تنام. اللهم فإني أسألك باسمك العظيم الكبير الأكبر الذي من جاءك به ومن سألك أعطيته ومن استنصرك به نصرته ومن استغفرك به غفرت له ومن استغانك به أعنته ومن توكل به كفيته ومن استنقذك
به من النار وما أملك به أعطيته أنت الذي اتخذت به آدم صفيا ونوحا نبيا وإبراهيم خليلا وموسى كليما وعيسى ومحمدا حبيبا اللهم إن هذا شهر رمضان قد تصلت أيامه ولياليه فأسألك يا كريم إن كان لك لي من غير تعذبني على أن تعفو عني وترحمني في هذه الليلة اللهم بلغ وربنا بيت الحرام وربنا مشاعر العظام وربنا الشهر الحرام أقرأ نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من السلام